ماشي هارون. هارون اهلا وسهلا، لك كيفك؟ منيح. نادي لي امي زكاتك. فوت شوي والله مشتاقة لك، خليني اشوفك. يخلي لي اياكي بعدين غير مرة، بس جاي اشوف امي، دخيل عينك. الله يخليك. بعدين بعدين بس شوف طيب ما امي. بدك تشوفني، ما بدك تشوف سونا؟ غير مرة غير مرة، بس شوف امي، بس شوف امي، بس شوف امي، بس شوف امي. الله يخليك. امي هارون بده يشوفك لكو برا. شو وينها؟ أنا ما بدها تشوفك، غضبانة عليك. هي قالت لك؟ ايه هارون فوت لعندها راضية. بسيطة. هارون لا تزعل. طيب ماشي مو زعلان. مدام شو بدك تصير مخالعة؟ جاوبيني مدام، بدك تصير مخالعة؟